اوقاتكم يا رب. جل الحواجب كثير سالتوا، كثير كثير كثير، مو شوي سالتوني عنه. فحبايبي انا حطيت لكم الرابط من كم يوم، انا من ترنديول جايبته، وحتى في بعض الميك اب جايبته كمان من ترنديول، كله حاطته بال collection الخاص فيني. فرح ارجع احط من ترنديول، كلها موجودة بال collection. ومنها عندنا جل الحواجب، وفي كمان عندنا القلم الكحل بالعين، جبت اسود، وفي كله كله موجودين بال collection، كلهم حتلاقوهم موجودين. وهلا خلونا نعمل ايلاينر. وزننا مع بعض انا وانتو. وطبعا المكمل الغذائي هو مو قصة انه يزيد وزن بطريقة انه ينزع جسمي او يعني يزيده بطريقة مش حلوة، لا، رح يحاولوا لا عضل. طبعا هذا الشيء كمان انا بيطلب مني انه مارس الرياضة، اهتم بوجباتي اكثر، احاول قد ما فيني اكل وجبات صحية واتغذى، مو اني اكل اشياء ما انه ما بتفيدني، خاصة انه انا من النوع يعني كثير كثير بعتمد على النقرشات، البسكويتات، عرفتوا؟ هيك خلصت ميك اب. فهلا لازم اشرب منه. انا امبارحة ريتشو قال لي اشربي من امبارحة، قلت له لا، حتى الوضعية غير، قال لي ما بصير نوقف هيك، لازم نوقف كذا. فالمهم واخيرا اكتشفت طولي الحقيقي انه طلع 160 و105، خلص 5 سنتيات بيناتنا. المهم فامبارحة حتى انه على الميزان لما طلعت مسكت بايدي هيك مسكتين، هذا بيبين قديش مثلا نسبة المي بالجسم والدهون و. المهم نحن كنساء الدهون لازم بجسمنا 30%، تمام؟ انا طلع معي دهون 18%، قال لي قليل يعني، قال لي يعني اذا وصلتي 30 او مثلا 22 فممتاز يعني. قال لي لطولي ووزني، طولي لازم يعني بالنسبة لطولي لازم يكون وزني ما بين ال 55 وال 65. قلت له انا رضياني اوصل 60.